محمود، محمود، لك محمود. شو؟ بدي قوم يا استاذ، لساعك نايم؟ ولك شو بدك؟ ليقوم صاي النوم ممنوع كمان بهالبيت؟ لا والله ما ممنوع، بس الغسالة متعطلة وابنك بده حفوضات والبراد عم يبرد. لا ما له حق، لازم البياض يسخن مو يبيض. لك قوم بقى، لازمنا اغراض، لازمنا فواكه، لازمنا بن، لازمنا اغراض طبخة. يا يبي دخيلك، كل يوم نفس القصة. ما بتعي في وضع البلد؟ ما بتعي في وضع الشغل؟ ما في مصاي. ولك أنا بس بدي أفهم، ما معك مصاري وما خرجك مسؤولية، ليش لحتى تنضرب قلبك تتزوجني؟ سؤال كتير حلو، لأني أنا حماي، أنا حماي وما بفهم، مثل ما تزوجتك أنا حماي. إيدي قوم قوم، حيك لي حالك، انضرب قلبك الدين، المهم جيب لي أغراض. محمود. شو؟ لك الكهرباء بقي لها يوم واحد بتنقطع، والمي انقطعت، والغاز عوشك يودع. ايه وشو المفيوض مني؟ المفيوض منك تحرك لي جيبك قبل ما ترتفع حياتي. بس انت بتعرفي مصاي ما في. ما خرجك مسؤولية، ولك ليش حتى تتزوج؟ وانضيب على قلبي، ولك انت ما عندك غير هاي الكلمة، قولي غيرها. يا سيدي انا حماي، انا حماي، انا حماي مثل ما تزوجت، بعرف ما في داعي تحكي. والله عياسي يا ماما، بابا وينه؟ اكيد مع رفقاته. محمود. شو؟ عم تحكي مع امك يا بعدي؟ بدي قوم قوم، صاحب البيت اجا وقال بده 3 شهور لقدام. وانا من وين بدي اجيب له؟ يروح بيع حالي مثلا؟ لك ما خرجك مسؤولية، لشو بس لشو تعلقني معك وتتزوجني؟ الجواب بدون حذف اجابتين، لاني انا حماي. ايه حماي، ما تستغربي، انا حماي مثل ما تزوجت. يا ناس يا عالم، انا حماي، حماي. إيه حماي حماي، بنات الناس ما لعبة يا استاذ، كون قد المسؤولية قبل ما تتزوج. اكشن. محمود، لا انا ليش مطلع هون؟ محمود، محمود، يا الله. سؤال كتير حلو، كتير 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 حلو. اكشن. ايدي قوم قوم، انضرب على قلبك تدين. يلا وحدة تانية. اكشن. محمود. لا كل شيء الا حياتك ترتفع. اكشن. المفيوض منك تحرك لي جيبك قبل ما ترتفع حياتي. لا صارت مو؟ اكشن. المفيوض منك تحرك لي جيبك قبل ما ترتفع حرارتي. حياتي. حياتي، تمام. حياتي. اكشن. المفيوض منك تحرك لي جيبك.